عندنا الخوت هما الوليدات ديال الذكر الكحل، وهنا الخوت عندنا وليد ديال العنبر. خوت في التعاليق شنو ندير باش نخليهم ميمات هما هبطوا. السلام عليكم الخوت، كيف داير؟ مزيان بخير، نتمنى كاملين تكونوا مزيان. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الحميمات، غادي نعطيهم الماكلة وغادي نولعكم شنو كاين في السجنه. غادي نوريكم الولد ديال العنبر قداش ولا والفراخ ديال الذكر الكحل هذا الله يبارك، نوريكم نتوما قداش ولاو. وغادي نعطي الحميمات الماكلة هادو، غادي نعطي الزويجة ديال السيفيانوس هما درتهم هنايا. بقاو معايا الخوت نشارك معكم كلشي ان شاء الله. متنساوش معكم متابعه و like الفيديو وشي commentaire زوين. خليكم معايا في الفيديو تولعوا معايا في الحميمات، نعطيهم كامل الماكلة ونشارك معكم شنو كاين الجديد. عندنا الخوت هما الوليدات ديال الذكر الكحل، هما قداش ولاو الله يبارك، هما تبارك الله الصحة جيدة بجوجهم الله يبارك ما شاء الله. دعوا معنا الخوت يسخرنا الله فيهم الله يبارك. وهنا الخوت عندنا وليد ديال العنبر، ها هو الله يبارك بحال بوه. الاخر الخوت اللي كان راه مات، بقى غير هذا الله يسخر فيه ان شاء الله. دعوا معنا بالتيسير. ها هو الخوت الله يبارك موالديه الله يبارك. وهنا عندنا الخوت مع جيت للدار لقيت هاد الطوسي انديان تزوج ليا مع الناس والسيفيانوس الكحله، ها هما الله يبارك. مع الذكر ديالها خرجتو باش نديرو مع النسوة جديدة، لقيتو هو تزوج مع النسوة هادي. خليو لي الخوت في التعاليق شنو ندير، واش نخليهم ولا شنو ندير معاهم، واش نخليه مع هاد النسوة ولا نحيدهم. بقاش ما يعطيوش شي ولاد، يعطيو ولاد عيانا. اصلا الذكر ما يقدرش يلقح بهاد الريش اللي عنده بزاف. خليو لي الراي ديالكم في التعاليق الخوت الله يبارك. هنا عندنا خوت الطوسيان ديال الزويجه راه بداو كيجمعوا العش ان شاء الله يبيضوا لينا. دابا الخوت نعطيهم الماكلة ان شاء الله ونرجع معكم. ها هي الخوت الماكلة ديالهم ان شاء الله غادي نعطيهم دابا. خوت هاي الماكلة ديالهم، نخليهم بما هبطوا نعطيو الزويجة السيفيانوس والحمام اللي برا تا هو. هي الخوت الزويجة ديال السيفيانوس، هاي النسوة او الذكر. دابا نعطيهم الماكلة ان شاء الله. هما الخوت دابا بقاو عندنا الحميمات اللي برا تا هما خصنا نعطيهم الماكلة. هما الحميمات اللي كنبدلو لهم البيض، وعندنا فيهم الذكر الكحل، عندنا فيهم شي بياسات زوينة الله يسخر. الله يبارك. الخوت هما كياكلو الحميمات الله يسخر. عندنا هنايا الحميمات هما هبطوا الله يبارك. هما الخوت كاملين دعيو معنا الخوت بالتيسير الله يسخر لينا وليكم. متنساوش معكم الخوت متابعة و like الفيديو. هما كاملين كياكلو الله يبارك الله يسخر. الذكر ديال الطوسيان ديال اللي تزاوج مع هاد النسوة. متنساوش تخليو لي الرأي ديالكم، خليه مع السيفيانوس ولا نحيدها. هما الخوت زويجة السيفيانوس تا هما كياكلو الله يبارك. ها هما الخوت، الله يسخر، تا هما راه زويجه زوينه، ناخذ منهم وليدات ان شاء الله. الله يبارك، الله يسخر. حميمات هنايا عندنا عاوتاني، هذا هما تما كياكلو، الله يبارك. الخوت هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، متنساوش معكم like و commentaire ومتابعة. تهلاو في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد وشي توليعه جديدة. تهلاو الخوت.